السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم درار فيزيك. في هذا الفيديو هذا سنقوم بتصحيح سلسلة التمارين رقم 2 لدرس سانتيز ديزيسبيس شيميك لجدع المشترك العلمي المسلك الدولي. الرابط ديال الدرس غنخليه لكم في اسفل ديال الفيديو، هو ايضا الرابط ديال السلسلة الاولى، وكذلك الرابط ديال هذه السلسلة بصيغة PDF غتلقاوهم في الصندوق ديال الوصف وايضا في التعليق الاول. اذا كما العادة غتحاول اولا تجاوب على هذا التمرين، عاد من بعد تشوف الحل. اذا نبدا على بركه الله. Exercice 1. Donc pour obtenir seulement 1 kg d'huile essentielle pure de jasmin, il faut environ 8 millions de bourgeons de jasmin récoltés à la main. Donc باش نحصلوا على 1 كيلوغرام ديال الزيت ديال ديك النبته ديال الياسمين، دونك خصنا 8 المليون ديال الاوراق ديال ديك الزهره ديال الياسمين اللي كيتم القطف ديالها يعني بواسطه الايدي. Alors les chimistes, ils ont donc cherché à synthétiser ces espèces présentes dans la nature. Alors لهذا السبب الكيميائيين بداو كيقلبوا انهم يصنعوا هاد النكهه ديال الياسمين في المختبر عوض اننا نستخرجوها من الطبيعه، لاننا كما كتشوفوا باش نحصلوا على 1 كيلوغرام خصنا 8 المليون ورقه ديال الياسمين. Alors on se propose d'étudier la synthèse de l'acétate de benzyle, molécule à l'odeur de jasmin. إذا في هاد التمرين هذا غنحاولوا ندرسوا واحد النوع كيميائي كيتسمى acétate de benzyle اللي عنده الرائحة ديال هاد النبتة ديال الياسمين. Alors voici le protocole permettant de réaliser la synthèse de l'acétate de benzyle. إذا هذا التركيب التجريبي اللي غنعتمدوا عليه باش نصنعوا هاد l'acétate de benzyle اللي قلنا عنده النكهة ديال هاد النبتة ديال الياسمين. Alors dans un ballon on verse 12 ملل d'alcool benzylique، يعني في واحد البالون هذه اللي كتشوفوا هنا في الصورة حوجالة، إذا غادي نوضعوا فيها 12 ملل d'alcool benzylique ثم 15 ملل d'acide acétique ثم كيلك غوت d'acide sulfurique، غنزيدوا بعض قطرات ديال حمض الكبريتيك، والدور ديالو هو كتبين لكم هنا pour accélérer la réaction chimique، يعني الدور ديالو كيتعتبر بحال ان كاتاليزور، بحال واحد المحفز، يعني فقط كيسرع من التفاعل. Alors et quelques grains de pierre ponce. Donc les pierres ponce راه شفناهم في الدرس، هذوك الاحجار اللي كنزيدوا في لو بالون. الدور ديالهم راه حنا كنعرفوهم، قلنا بانهم il permet de réguler la température d'ébullition، يعني كينظموا درجه حراره الغليان. Alors on chauffe à reflux pendant 30 minutes، يعني غنقوموا بالتسخين ديال هذا الميلونج لمده 30 دقيقه. Après avoir refroidi le ballon, on verse le contenu dans une ampoule à décompter. Donc هنا هذا كيتسمى لو مونتاج ا روفلو ou bien لو شوفاج ا روفلو. الدور ديالو بعد ما كنوضعوا دوك لي رياكتيف ou bien المتفاعلات في هذا لو بالون كنقوموا بالتسخين ديالو. هذا سي ان شوفاج بالون، هذا واحد الجهاز مسخن. ملي كيسخنوا ملي كيوصلوا لدرجه الغليان كيوقع تبخر. الو هذاك البخار من المفروض قلنا خصو يخرج من هذا البالون، ولكن بسبب وجود ديال هذا لو ريفريجيرون يعني المبرد، هذا لو ريفريجيرون شنو كيدير؟ كيعاود يبرد داك لافابور وكيعاودوا يرجعوا لو بالون. الو في النهايه ديال التجربه، يعني بعد ما يختفيو دوك لي رياكتيف اولا واحد فيهم، كناخذوا داك لو ميلونج اللي حصلنا عليه وكنديروه في لامبول دي كونتي في انبوب التصفيق، يعني باش نعاودوا نفرقوا ديك الساعه لا فاز اورغانيك مع لا فاز اكوز. Alors on a ajouté de l'eau salée et après agitation on laisse décompter, donc puis on élimine la phase aqueuse. Donc من بعد كنزيدوا عليه الماء المالح ثم لاجيتاسيون، يعني كنقوموا بالتحريك ديال لو ميلونج وغنتسناو وغنخليهم يتفرقوا، يعني باش لا فاز اورغانيك كيطلع الفوق ولا فاز اكوز كيهبط لتحت. من بعد غنفرقوهم، يعني غنحيدوا لا فاز اكوز وغيبقى لنا لا فاز اورغانيك اللي فيه داك العنصر اللي حنا كنقلبوا عليه. Alors première question, donnez la définition d'une synthèse chimique. يعني مطلوب منا التعريف ديال لا سانتيز شيميك. هذا السؤال اللي كيتعطى يعني في بزاف ديال لي زيكزارسيس. Alors بالنسبه لإن سانتيز شيميك قلنا c'est une réaction chimique au cours de laquelle des espèces chimiques يعني les réactifs réagissent ensemble pour former de nouvelles espèces chimiques، يعني كيكون عندنا متفاعلات اللي كيتفاعلوا باش كيعطيونا يعني عناصر جديده اللي كيتسموا دي برودوي. دونك هذا لا ديفينيسيون ديال اون سانتيز شيميك. دونك اون سانتيز شيميك une synthèse chimique. Donc c'est une réaction chimique. Donc une réaction
chimique يعني هو تفاعل كيميائي réaction chimique donc au cours de laquelle voilà des espèces chimiques c'est-à-dire les réactifs بمعنى المتفاعلات donc les réactifs donc réagissent ensemble يعني كيتفاعلوا هادو les réactifs S à la fin donc réagissent ensemble donc pour former يعني باش كيشكلوا لينا ولا باش كيعطيونا donc pour former de nouvelles espèces chimiques اللي كيتسموا les produits donc pour former les produits former les produits c'est-à-dire des nouvelles espèces chimiques يعني كيعطيونا انواع كيميائيه جديده اذا هذا بالنسبه لا définition ديال une synthèse chimique. Alors, deuxième question, quels sont les réactifs dans cette synthèse إذا ما هي الأجسام المتفاعلة في هذا التفاعل دائما الرياكتيف كتجيبهم من المعطيات ديال التمرين. Alors عندنا dans un ballon on verse 12 مليلتر ديال الكول بنزيليك إذا هذا premier رياكتيف ثم 15 مليلتر داسيد أسيتيك هذا دوزيام رياكتيف وكذلك غادي نوضعوا كيل غوت داسيد سلفوريك ولكن هذا ماشي رياكتيف هذا الدور ديالو هما كاتبين لكم هنا قال لكم فقط البيرمي داكسي لا رياكسيون يعني الدور ديالو حنا زدناه غير باش يصرع التفاعل ولكن حنا ما عندناش بغرض اللي عندنا غرض غير بهاد الجوج هادو دونك غادي نكتبوا الكول بنزيليك دونك بلس acide acétique voilà donc l'acide acétique alors troisième question comment s'appelle le montage ci-dessous alors شنو كيتسمى هاد التركيب هذا كيتسمى le chauffage à reflux ou bien le montage à reflux donc هذا كيتسمى le chauffage à reflux. Alors, quatrième question, les gens disent le schéma de montage expérimental ci-dessous. Donc, مطلوبنا هنا نحددوا الاسماء ديال العناصر هادو اسئله اللي كيتعاودوا بزاف في هذا الدرس هذا يعني نفس الشيء تقريبا كيبدا يتعاود سيرتو بالنسبه لهاد لي كيسيون الاولى. الوغ بالنسبه لرقم واحد هذا كيتسمى شوف بالون نيميرو 1 هذا مسخن كهربائي دونك شوف بالون هادو خصكم تعقلوا على اسماء ديالهم شوف بالون. الوغ لا دوزيام اي الا لاحظتوا هنا كيشير لداخل ديال لو بالون دونك هذا كيتسمى لو ميلونج رياكسيونيل او بيان غير لو ميلونج يعني داك الخليط التفاعلي يعني او لا ممكن تكتب مثلا الكول بنزيليك بلس لاسيد اسيتيك فحال او لا كتكتب لو ميلونج رياكسيونيل يعني الخليط التفاعلي دونك الكول بنزيليك هذه الكول بنزيليك. الوغ هنا بالنسبه لنيميرو 2 دونك قلنا ميلونج يعني خليط ميلونج رياكسيونيل خليط تفاعلي لو ميلونج رياكسيونيل. الوغ بالنسبه لنيميرو 3 هذا بالون دونك بالعربيه كتسمى حوجله اذا بالون. الوغ نيميرو 4 هذا لونطري دو دخول الماء دائما قلنا في الريفريجيرون كيدخل من الاسفل إذا هنا عندنا لونطري دو دخول الماء دائما الماء كيدخل من الأسفل في هذا الجهاز. ثم نيميرو 5 هذا سي لو ريفريجيرون يعني المبرد دونك ريفريجيرون فوالا. ثم نيميرو 6 هذا سورتي دو يعني البلاصة اللي كيخرج منها الماء إذا سورتي دو خروج الماء فوالا. إذا هادو هما
العناصر اللي عاده كيطلب منكم تكتبوا اسماء ديالهم. بعض المرات كيطلب منك تكتب السميه حتى ديال هذا العنصر اللي في الاسفل، هذا كيتسمى سيبور اليفاتور، يعني الحامل ديال هذا لو شوفاج ديال هذا المونتاج كامل. بارفوا كيطلب منك السميه ديالو حتى هو. الوغ سانكيام كيسيون، بوركوا شوفتون لور دين سانتيز، يعني علاش حنا كنقوموا بالتسخين ديال هذا الخليط خلال التصنيع؟ شنو هو الهدف؟ علاش كنديروا التسخين؟ الوغ كنديرو التسخين بور اكسيليري لا رياكسيون، يعني باش كنسرعوا من التفاعل، هذا هو الدور. حنا كنديرو كنسخنوا داك لو ميلونج باش كيتسرع التفاعل، لان الا ما درتيش التسخين التفاعل غيتعطل، غيطلب مده اطول. وكنت قلت لكم مثال يعني بين قوسين، مثلا الا خدينا دوك اوراق ديال الشاي باش كتبغي تحضروا، الا كانت العافيه قليله، يعني ملي كتكون درجه الحراره صغيره كيطلب واحد المده اطول باش انه كيوجد، في حين انه الا جهدتي عليه النار يعني كيوجد دغيا، يعني ان ديك الدور ديال لو شوفاج هو ياكسيليري لا رياكسيون. هذا مثال بين قوسين. دونك بور accélérer la réaction chimique. Pour accélérer la réaction chimique. Donc entre les deux réactifs، يعني ما بين جوج ديال المتفاعلات، entre les deux réactifs، اولا كتكتب فقط pour accélérer la réaction chimique، الجواب ديالك يعتبر صحيح. دونك entre les deux réactifs، يعني ما بين هاد جوج ديال المتفاعلات، entre les deux réactifs. Sixième question, pourquoi ils t'ont amené à synthétiser l'acétate de benzyle, c'est-à-dire l'arôme de jasmine، يعني ديك النكهه ديال الياسمين ولا داك السيرو ديال الياسمين، alors qu'il existe dans la nature. السؤال هو علاش حنا بغينا نصنعوا هذا الاسيتات دو بنزيل اللي عنده ديك النكهه ديال الياسمين في حين انه اصلا هو كاين في الطبيعه؟ هذا هو الهدف من السؤال. الوغ الهدف الا تذكرتوا في البدايه ديال التمرين قلنا بانه باش يمكننا نصنعوا باش نحصلوا على 1 كيلوغرام ديال ديك الزيت ديال الياسمين خصنا 8 ديال المليون ورقه ديال نباتات الياسمين، يعني خصنا واحد الكميه اللي هي كبيره بزاف. وبالتالي باش يمكننا نجمعوا ديك 8 المليون ديال الورقه غيطلب لنا وقت اولا، ثم غنحتاجوا بزاف ديال النباتات، يعني غنضيعوا دوك المصادر الطبيعيه، ثم كذلك ما غاديش يمكن لينا نحصلوا على واحد الكميه كبيره ديال هاد النكهه ديال الياسمين، يعني خصنا بزاف باش يمكننا باش نبيو مثلا الحاجيات ديال الجميع. الوغ السبب ديال لا سانتيز هو اللي كنا شفنا في البدايه ديال الدرس. دونك في هذه الحاله هذه il permet d'obtenir la molécule à moindre coût، يعني ممكن نحصلوا على ديك لاغوم دو جاسمين بواحد الثمن اللي هو اقل. الا صنعتيها في المختبر غتقام عليك اقل من انك مثلا تجمعهم من الطبيعه، يعني تجمع 8 المليون ورقه الى غير ذلك. كذلك il permet de produire plus pour satisfaire l'ensemble des besoins، كذلك في المختبر ممكن نصنعوا كميه كبيره وبالتالي غادي نبيو الحاجيه ديال الجميع. ثم كذلك il préserver les ressources naturelles، يعني كنحافظوا على المصادر الطبيعيه، يعني عوض اننا نضيعوا بزاف ديال النباتات كنحافظوا عليهم. الوغ هنا مطلوب منا حنا غنكتبوا غير جوج، دونك ما طلبش منك شحال بالضبط اللي كتبتي كتعتبر صحيح هنا. الوغ قلنا دونك il permet يعني تمكن il permet d'obtenir la molécule، يعني هاد الجزيء هادي او l'espèce chimique à moindre coût، يعني كنحصلوا على هاد النوع بتكلفه اقل. كذلك il permet de produire plus، يعني كيمكننا ننتجو بزاف pour satisfaire، يعني باش نلبيو الحاجيه ديال الجميع pour satisfaire l'ensemble des besoins، يعني باش نبيو الحاجيه ديال الجميع. ولا بغيتي تزيد مثلا préserver les ressources naturelles، يعني محافظه على المصادر الطبيعيه، préserver les ressources naturelles، les ressources de zes، les ressources naturelles. دونك ناتوريل. فوالا، اذا هذا بالنسبه للسيزيام كيسيون. اذا هذه الاهميه ديال التصنيع، يعني كنصنعوا الانواع الكيميائيه لهذه الاسباب، وحنا شفنا اسباب اخرى اللي هي في الدرس.
الوغ يعني بعد ما كنسيو من لا سانتيز دابا بغينا نشوفو هاد النوع اللي صنعنا واش كينطبق لداك العنصر اللي حنا كنقلبو عليه في الطبيعة. دونك اون ديزير اناليزي ليسبيس شيميك سانتيتيزي بار كروماتوغرافي sur couche mince. Pour cela, on dépose sur la plaque 4 échantillons. إذا داك النوع اللي صنعنا دونك هداك الالكول بنزيليك باردون هاد العنصر هذا اللي كيتسمى لاسيتات دو بنزيل باردون، يعني هذاك النوع اللي صنعنا بغينا نشوفوا واش فعلا كيشبه النوع اللي في الطبيعه ولا لا. الوغ لهذا الغرض كنديروا كروماتوغرافي سيغ اون كوش مانس. اذا خدينا هنا لي ديبو ا بي سي دي. الوغ بالنسبه ل ا سي لالكول بنزيليك بيور يعني داك الخالص يعني ما نخلط مع حتى حاجه. بالنسبه لبي لو ديبو بي سي لاسيتات دو بنزيل كوميرسيال يعني داك النوع التجاري كنقلبوا عليه. ثم السي سي لا فاز ليكيد ريكوبيري اون فان دو سانتيز يعني من بعد التصنيع ملي صنعنا حصلنا على هذا السي هذا على هذا ليشونتيون سي يعني دائما كتعرفوا نتوما بلا سانتيز. ثم بالنسبه للدي ليكستري ناتوريل دو جاسمين دي هذه مستخرجه يعني من ديك النبته ديال الياسمين هي طبيعيه. اذا دي طبيعيه السي هي اللي صنعنا في اللابو. ثم بالنسبه للبي سي لاسيتات دو بنزيل كوميرسيال يعني ديك لاسيتات دو بنزيل كوميرسيال اللي ديجا تصنعت. Alors le chromatogramme obtenu il représentait ce contre et d'un le chromatogramme حنا غادي ندرسوه دابا. Alors septième question, à partir des chromatogrammes dire en justifiant la réponse quels sont les produits purs et les produits composés. إذا فهادو أو بي سي دي مطلوب لنا نحددو شكون هما لي برودوي بور يعني الأجسام الخالصة ولي برودوي كومبوزي يعني الأجسام المركبة. الو غادي نبداو ب أ و بي. لاحظوا معايا هنا بالنسبة ل أ شحال من طاش خلا هنا شحال من بقعة أولا من نقطة خلا في هذا الخط الرأسي وحده. كذلك بي شوفوا شحال من طاش خلا عندنا هنا وحده. الو هادو سو سون دي كور بور هادي أجسام خالصة. ملي كيكون عندنا واحد النوع كيخلي غير بقعة وحده اون سول طاش كنقولو سي ان كور بور. الو شوفوا هنا بالنسبة للسي شحال من طاش خلا كاينه وحده جوج يعني فيه دو زيسبيس. إذا هذا ماشي بور ماشي خالص هذا ميلونج كومبوزي مركب. ثم كذلك بالنسبة للدي لاحظوا خلا واحد جوج ثلاثة أربعة يعني فيه أربعة ديال لي زيسبيس شيميك يعني سي ان ميلونج. وبالتالي A و B ce sont des corps purs, C و D ce sont des mélanges. Donc غنكتب هنا A et B A et B donc donne يعني كيعطيونا une seule tâche donne une seule tâche une seule tâche donc sont des corps purs donc sont des corps purs أجسام خالصة ou bien des produits purs بحال بحال donc des corps purs. Alors بالنسبة علاش إذا أ و بي قلت بأنهم ce sont des corps purs علاش حيت ils donnent une seule tâche عطونا غير بقعة واحدة. Alors بالنسبة ل C و D ce sont des mélanges. Donc C et D donnent plusieurs tâches يعني كيعطونا عدة بقع أو عدة نقط plusieurs tâches donc sont des corps composés ou bien des produits composés. C'est la même chose. Donc sont des produits composés ou bien des corps composés يعني أجسام مركبة composés ou bien des mélanges ولا des mélanges نفس الشيء. إذا هذه الطريقة دائما باش كنعرفوا لي كور بير و لي كور كومبوزي. Alors huitième question quels sont les buts d'un chromatogramme يعني شنو هو الدور ديال هذا الكروماتوغرام هذا شنو هو الهدف منه. Alors بالنسبة للهدف منه كنا شفنا في الدرس الثاني قلنا بأن الكروماتوغرام c'est une technique physique qui permet de séparer et d'identifier les espèces chimiques. إذا الدور ديال هذا الكروماتوغرام هو أنها كتمكننا كتفرق لنا دوك الأنواع الكيميائية. مثلا إلا شفتوا السي راه فيه جوج ديال الأنواع. الوغ هذا الكروماتوغرام شنو دارت عزلاتهم فرقات كل واحد بوحدو. هاد النقطة الأولى واحد ليسبيس النقطة الثانية اسبيس آخر إذا فرقاتهم. وكذلك كيتمكننا باش أننا نتعرفوا عليهم كنديروا المقارنة ديال هاد النقط هادوك اللي كيتوجهوا في نفس الارتفاع يعني راه يساجي دو ميم اسبيس شيميك. إذا هذا الدور ديال هاد الكروماتوغرام. الوغ لا chromatographie donc la chromatographie
Donc c'est une ou bien est une technique, هي واحد الطريقة ولا واحد التقنية. Donc c'est une technique physique donc qui permet de séparer et d'identifier les espèces chimiques. Les espèces chimiques présentes dans un mélange، يعني المتواجدة في واحد الخليط، présente dans un mélange. إذن هذا هو لو بوت ديال الchromatographie. Donc il permet de séparer et d'identifier les espèces chimiques. Alors on a fait une question آخر سؤال: a-t-on synthétisé de l'acétate de benzyle؟ يعني واش تمكنا من صناعة ديال هذا الاسيتات دو بنزين. الوغ غادي نرجعوا لهذا الشكل وغادي نشوفوا واش تمكنا فعلا من الصناعة ديالو ولا لا. دونك اولا هنا حنا ملي كنبغيو نشوفوا واش صنعنا هذاك النوع كنهتموا بداك النوع اللي هو سانتيتيزي. دابا هنا سي لا فاز ليكيد ريكوبيري اون فان دو سانتيز، يعني من بعد في النهايه ديال التصنيع حصلنا على هاد لا فاز هذا السي. الوغ شنو هو الهدف ديالنا حنا؟ الهدف ديالنا بغينا نصنعوا هاد لاسيتات دو بنزيل. لاسيتات دو بنزيل بور او بيان لاسيتات دو بنزيل يعني كوميرسيال هو بي. اذا هذاك النوع اللي كنقلبوا حنا واش صنعناه ولا لا هو هذا بي. ثم العنصر اللي حصلنا عليه في التصنيع هو سي. دونك باش نشوفوا واش فعلا تمكنا من الصناعه ديالو ولا لا شنو كنديروا مقارنه. الوغ الا لاحظتوا دابا بالنسبه للسي فيه اون طاش، كاينه واحد البقعه هنا، واحد النقطه هذه كتواجد في لا ميم اوتور مع بي مع لاسيتات دو بنزيل كوميرسيال، يعني ان داك السي اللي صنعنا راه فعلا كيحتوي على هاد لاسيتات دو بنزيل. علاش؟ حيت كيتوجه في نفس الارتفاع. دونك غادي نكتبوا لو ديبو سي دون اون تاش، يعني كيعطينا واحد البقعه ولا واحد النقطه على ميم اوتور يعني في نفس الارتفاع كو لو ديبو بي، يعني بالنسبه لهاد بي هذا. الوغ اون دونك بيان سانتيتيزي دو لاسيتات دو بنزيل. نفس الشيء كذلك بالنسبه لهاد دي. هاد دي هذا سي ليكستري ناتورال دو جاسمين، يعني اللي حصلنا عليه في الطبيعه. كذلك الا لاحظتوا بالنسبه لهاد الدي كيعطينا اون طاش اللي كتوجه في نفس الارتفاع مع بي. مثلا الا افترضنا بان السي كان عطانا غير هاد لاطاش هادي بوحدها، ديك الساعه غادي نقولوا بان راه ما تمكناش من الصناعه ديالو، لان هاد لاطاش هادي ما كتوجهش في نفس الارتفاع مع بي، كتوجه في نفس الارتفاع مع ا ولكن ماشي مع بي. دونك هذا هو الجواب على السؤال. اذا دائما كديروا مقارنه، الا لقيتوا جوج ديال لي طاش في نفس الارتفاع يعني راه فعلا صنعنا داك النوع. دونك غادي نكتب هنا لو ديبو، دونك لو ديبو سي donne une tâche à la même hauteur يعني في نفس الارتفاع à la même hauteur donc que le dépôt B. Donc on a donc bien synthétisé de l'acétate de benzylique. فوالا لازم تبدو بنزيلك. اذا هذا هو الجواب على هذا السؤال هذه. اذا قلنا كنقارنوا الى توجهوا في لا ميم اوتور يعني راه فعلا صنعنا هذاك النوع. دونك كانت هذه النهايه ديال هاد لا دوزيام سيري. ما بغيتش نزيد تمرين اخر، اولا بسبب الضيق ديال الوقت لان الفيديو غيكون غيطول بزاف. ثانيا نفس لي كيسيون اللي كيتعاودوا في هذا الدرس، يعني تقريبا الا شفتوا لا سيري 1 وهاد لا سيري 2 غتلقى ان الاسئله تقريبا متشابهين باستثناء هاد لا سيري 2، يعني خصوصا في لا بارتي 2 مختلفه شويه.
دونك الا فهمتي هاد لي دو سيري ديكزارسيس راه نفس الشيء كيبدا يتعاود في باقي التمارين. دونك كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه السلسله. الا عندكم اي سؤال او استفسار ما تنساوش تخليوه لي في تعليقات اسفل الفيديو هذا. كما قلت لكم في البدايه، الرابط ديال الدرس والسلسله رقم 1 غتلقاوهم في اسفل ديال الفيديو وفي التعليق الاول. كنتمنى لكم التوفيق. دمتم في امان الله وحفظه.